فترقبوا السماء إن هدأت عواصفها، حينها لن تهدأ عواصفنا، وسنحضر بقوة، كما تحضر أمجاد تاريخنا الضائعة في كل حين، وتذكرنا أن انظروا حولكم وأنصتوا جيدا، ففي كل حدث ستسمعون صوت رجالات الفخر. ذهبوا هم وبقت امجادهم، علها تجدو من يعيدها. أصدقائي متابعينا، قصتنا اليوم من أرض اليمن العزيز، أرض العظمة ومهد الحضارات، قصة ستعيد الزمن بنا إلى عصر ما قبل الإسلام، حول ملك لف الغموض حياته. ملك أثارت سيرته أشجان الشعراء، وفاضت عقول الكتاب بقصص وساطير حول حياته. استطاع تحقيق مراده بعزم وإصرار، ونبوءة من هذا الملك غيرت وجه البشرية. وللجن مع هذا الملك علاقة أيضا. ما القصة؟ سيف بن ذي يزن. إليكم القصة الكاملة. سيف بن ذي يزن أشهر وآخر ملوك حمير اليمنيين. ضاع صيت هذا الملك بسبب إنجازه الأكبر، ألا وهو تحرير اليمن من سطوة الحبشة. وبسبب هذا الإنجاز نسجت الأساطير الغريبة العجيبة حوله، وبعد النصر المؤزر أتت الوفود للقاء الملك المظفر. وأحد هذه اللقاءات حمل في طياته ما سيصدمكم كما صدم المؤرخين والباحثين قبلكم. ولكن بداية، من هو هذا الملك؟ هو سيف ابن ذي يزن، ابن ذي أصبح ابن مالك، ابن زيد، وينتهي نسبه إلى العرنجاش بن سبأ حمير الأول، الذي تنسب أغلب قبائل اليمن وتحديدا الحميريين إليه. ولد سيف عام 516 ميلادي. أبا يدعى ذي يزن ويكنى بأبي مرة الفياض، وأم تدعى قمرية. ولهذه الأم الخبر العجيب، وهذا ما ستعرفونه في سياق الحلقة. ولد سيف واليمن قابعة تحت سطوة وظلم الأحباش، وصل حد الظلم إلى أن ملكهم أبرهة الحبشي قام بخطف قمرية زوج ذي يزن وولدها سيف من حضن أبيه، فما كان من الأب المفجوع إلا الاستنجاد بكسرى الفرس آنذاك أنوشروان، وما حدث بين الرجلين ستعرفونه لاحقا. إذ تربى سيف بن ذي يزن في قصر أبرهة ظن منه أنه والده، وشهد التمييز بينه وبين أولاد أبرهة الحبشي. وكل هذه المدة والأم ساكتة خافية لحقيقة والد سيف، حتى جاء يوم وتعرض سيف للسب من قبل أحد أولاد أبرهة. لم يتفاجأ سيف بهذا الأمر، فقد كان معتادا على الازدراء الغير مفهوم بالنسبة له من إخوانه، ولكن ما أثار استغرابه أن الحبشي ابن أبرهة سب والده، فتوجه سيف إلى أمه مستغرب، سائلا إياها كيف يسب الابن أباه. فما كان من قمرية إلا أن أخبرت سيف بحقيقة والده. تكتم سيف على ما عرفه من أمه، حتى اشتد عوده. وما شهده سيف من بطش وسطوة الأحباش على بني شعبه كان له الأثر الكبير في بدء مسيرة نضاله، فطلب المعونة من أكثر من طرف، إلا أن الرفض كان الجواب. فالرجل يطلب محاربة من كان يعتبر آنذاك ثالث أقوى جيش في العالم. يرحل سيف بعدها إلى أنطاكيا، مقر ملك بيزنطة، لاجئ مستنجدا بقيصر الروم أصحاب الجيش الأقوى في ذلك الوقت، وشرح له ما يتعرض له شعبه من ظلم أهل الحبشة وملكهم الذي أضحى مسروق بن أبرهة خالفا أخاه يكسوم بن أبرهة. القيصر لم يستجب لطلب سيف لسبب واحد فقط: الأحباش يعتنقون النصرانية حالهم كحال الروم، وبذلك قتالهم ومساندة اليمنيين عليهم أمر غير وارد. غادر سيف أنطاكيا مثقلا بالهموم قاصد الحيرة والتي كانت تحت ولاية الفرس، عله يجد أذان صاغية له، فلقي هناك النعمان بن المنذر الذي أشار عليه بطلب المعونة من كسرى. وبالفعل انطلق الرجلان للقاء كسرى ملك الفرس، فلما دخل سيف بن ذي يزن على ملك كسرى باغته بالقول قائلا: إن لي دينا عندك ويجب أن توفيه. تعجب كسرى من قول هذا الشاب وما يدعيه، فسأله: من أنت؟ يجيبه سيف: أنا ابن الشيخ اليماني الذي وعدته أن تنصره وتعيد له زوجته ولم تفي، ومات على بابك منتظرا نجدتك. والقصة هنا كما ذكرنا سابقا، أن والد سيف استنجد بكسرى عندما اختطفت زوجته، فوعده كسرى إلا أنه مطل ولم يفئ بالوعد، حتى مات ذي يزن على باب كسرى. عندما ذكر سيف كسرى الفرس بقصة والده، طلب منه العون على الأحباش، وأن يولي من يشاء على اليمن بعد طرد الأحباش منها، إلا أن كسرى أخبر سيف أنه لا حاجة له في أرض اليمن، فهي بنظرهم أرض شاة وبعير.
وإشفاق منه على حال سيف أعطاه الوفير من الدنانير، إلا أن العربي ذو الدم الحامي قام بنثر النقود فوق رؤوس الفرس، فسأله كسرى ما الذي حدا بك إلى هذا الفعل؟ فكان الجواب الحاسم: أنا لم آتي لاستجدي، فجبال اليمن من الذهب والفضة. أثار هذا الجواب وتصرف الشاب العربي إعجاب ملك الفرس، فاستمهله حتى يستشير مجلس الحكم، فأشار عليه وزيره بشورى أعجبته. الرأي كان أن يرسل كسرى مع سيف بن ذي يزن المساجين الذين يشكلون خطور على أمان المملكة والمتهمين بجرائم القتل، فإن خسر المعركة وقتلوا يكون كسرى قد ارتاح منهم، وإن انتصروا فسيربح كسرى ولاية جديدة لإمبراطورية فارس، وسيعيد ولاء هؤلاء المقاتلين إليه بعد أن يجزل لهم من عطايا اليمن. وبالفعل هذا ما حدث. 800 مقاتل موزعين على 8 سفن، أرسلهم كسرى مع سيف بن ذي يزن يقودهم وهرز القائد الفارسي المشهود له بالقوة والبسالة. غرقت من هذه السفن 2 ووصل إلى الشاطئ 6 سفن. عند وصول السفن إلى شاطئ حضرموت أمر سيف بإحراق السفن المتبقية بما فيها دون الأسلحة. والسبب أولا كي لا تسول لأحد نفسه بأن يعود أدراجه خوفا مما ينتظره، وسبب آخر كي لا يظفر الأحباش بشيء في حال انتصروا. أما إذا كانت الغلبة من نصيب سيف والفرس فغنائم الأحباش بانتظارهم. وصل خبر سيف بن ذي يزن وجيش الفرس ومن تبعهم من العرب إلى مسروق بن أبرهة، فأعد العدة للقاء هذا الجيش بجيش من 100,000 فارس. ووسيلة الركوب كانت الفيلة. فهل لكم أن تتخيلوا منظر هذا الجيش أمام جيش سيف الذي لم يتعدى نصف تعداد جيش الأحباش؟ المنطق يقول إن الغلبة لا محالة لمسروق بن أبرهة وجيشه، إلا أن التاريخ كان له رأي آخر، فبحسب المؤرخين والقصص فإن جيش سيف بن ذي يزن غلب جيش الأحباش، وخاصة بعد أن قتل وهرز مسروق بن أبرهة. مسروق الذي تخفى بعد أن رأى البسالة التي يقاتل بها الطرف الثاني، فخلع رداء الملك ونزل من على الفيل إلى الحصان ومنه اعتلى البغل، وكل ذلك تحت أنظار وهرز الذي تمكن في النهاية من وضع سهم بين عيني مسروق فقتله. وتقهقر جيشه من بعده، فكانت الهزيمة للحبش والنصر لسيف ومن معه. هذا النصر الكبير أمام الجيش الهائل الضخم أخذ أبعاد تخطت الواقع. تذكروا هذه النقطة جيدا، سنصل إليها لاحقا. بعد هزيمة الأحباش في معركة حضرموت لاحقهم سيف حتى أخرجهم من أرض اليمن، بل وفي بعض الروايات أنه لحق بهم إلى أرض الحبشة، وأمعن القتل والتنكيل فيهم، وأسر منهم من أسر، وبذلك أصبحت اليمن حرة. ونصب سيف بن ذي يزن ملكا على اليمن، وفي نفس الوقت كان ولاؤه للفرس، والجزية أمرا مفروضا عليه. ومع ذلك أصداء هذا النصر ترددت في شبه الجزيرة العربية كلها، فأخذت الوفود تنهال على قصر غمدان مقر إقامة الملك المنتصر، وآخر الملوك اليمنيين الذين أقاموا في هذا القصر، فالتقى وفود نجران ويثرب، وحتى بلاد الشام وغيرها. إلا أن وفدا واحد كان له الأثر الأكبر في سيرة هذا الملك، فمن هو هذا الوفد يا ترى؟ نعم، هو وفد قريش، وعلى رأسهم عبد المطلب بن هاشم جد رسولنا الأكرم عليه الصلاة والسلام، وأبيه بن عبد شمس، وغيرهما من أسياد قريش ووجهائها. فكان المتحدث باسمهم عبد المطلب بن هاشم، الذي مدح الملك سيف وأثنى عليه، ومن ثم عرف عبد المطلب عن نفسه ومن معه، وأخبر الملك بأنهم أهل حرم الله وحراس بيته، وأخبره عبد المطلب عن واقعة الفيل وما جرى فيها. فرحب بهم سيف بن ذي يزن وأجزل لهم العطايا والكرم، واستضافهم في قصره أحسن الضيافة. وكان كل ما رأى عبد المطلب يشرق وجهه بهجة وسرور، وارتاح لحديثه حتى أنه أفضى له بما يختلج قلبه من حزن. فبحسب الروايات فإن سيف أخبر عبد المطلب أنه لم يعز العرب بهزيمته أهل الحبشة، فهو استبدل أسيدا بسيد، والعز للعرب سيأتي على يد رجل آخر، دون أن يفصح له أكثر من ذلك، حتى أتى ذلك اليوم. فما الذي حدث؟ اسمعوا التالي. أرسل سيف بن ذي يزن إلى عبد المطلب أن يحضر إلى مجلسه وحيدا، فلبى الشيخ الجليل هذا الطلب. وفي هذا المجلس دار الحديث العجب الذي أوردته بعض من أكبر كتب المسلمين، فتقول الروايات
أن سيف أخبر عبد المطلب أنه مطلعه على سر لا يعلمه إلا هو، وأن هذا السر لم يكن ليعلمه عبد المطلب لو لم يتوسم سيف في محياه خيرا ويرى ببصيرته الثاقبة معدن عبد المطلب، وهذا السر بحسب ما ورد في الروايات وجده سيف فيما أطلق عليه الكتاب المكنون. هذا الكتاب الذي وصله وحده دون غيره، فمن أين أتى هذا الكتاب؟ تذكروا جيدا هذا المقطع، ونكمل. أخبر سيف عبد المطلب أن ولدا سيولد إن لم يكن قد ولد في تهامة، وهو الاسم القديم للمنطقة الغربية للجزيرة العربية التي كانت تقع قريش بها بين كتفيه شام، يتيم الأب والأم، يكفله عمه وجده، وتكون له الإمامة، وينصر العرب ويوحدهم، ويحكم بالعدل ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، لا يستبيح دم أحد وينصر كل من استنصره، يكسر الأوثان ويخمد النيران. هذا الولد اسمه محمد، وما سيحققه سيتجاوز بآلاف الأشواط ما أنجزه سيف بن ذي يزن دون منة من أحد. عند سماع عبد المطلب هذا الكلام تغير لون وجهه وظهر الخوف على محياه، فتنبه سيف لذلك واستحلف عبد المطلب موقنا أنه على علاقة بهذا الصبي، بل تقول الرواية أن سيف علم إن عبد المطلب هو جد الصبي. فلما أخبر سيف عبد المطلب بما عرف، أقر عبد المطلب بالأمر، فطلب منه سيف أن يخبره بالأمر كله، فأخبره عبد المطلب أنه كان له ابن يدعى عبد الله، وكان أحب أبنائه إليه، فزوجه فتى من خيرة نساء قريش تدعى آمنة بنت وهب، وحملت آمنة بغلام، إلا أن الأب توفي قبل أن يرى ابنه النور، وولد الغلام بعام الفيل، فأسمه جده محمد. ثم ما لبثت أن ماتت الأم، والصبي لم يبلغ 6 سنوات بعد، فأضحى محمد يتيم الأب والأم، فكفله جده وعمه آنذاك. سأل سيف عبد المطلب إن كان قد رأى أي من العجب عند ولادة محمد، فأخبره الجد أن ولادته كانت من أيسر الولادات في تاريخ قريش، وأنه في الليلة التي ولد فيها بلغه أن إيوان كسرى أصابته ارتجاج، فسقطت منه 14 شرف، والنار التي يعبدها الفرس انطفأت، وهي التي لم تطفئ منذ 1000 سنة. وسطيح الكاهن فسر أحد أحلام كسرى ملك الفرس بانتهاء ملك الفرس وقيام ملك العربي، فتهلل وجه سيف بن ذي يزن، وأخبر عبد المطلب أن هذا الغلام هو المنتظر، وهو من سيعز العرب، ونبهه من خطر اليهود عليه فهم أعداؤه منذ ولادته، وطلب منه أن يخفي هذا السر عمن معه، لأن الغيرة ستصيبهم، وسوف ينصبون المكائد والحيل للخلاص من محمد، إلا أن أحدا لن يستطيع أذيته، والحكم سيكون له. ثم ختم سيف بن ذي يزن لقاءه مع عبد المطلب بالعجب، فقد أخبر سيف بن ذي يزن عبد المطلب أنه وصلاه من المصدر المجهول، أو كما ورد في الروايات الكتاب الناطق، إن مركز حكم محمد سيكون يثرب، وقبره سيكون فيها، ولولا خوفي على محمد من الآفات والمكائد لأعلنت ذلك على الملأ. كما أن سيف أخبر عبد المطلب أن أجله أي موت سيف سيحين قبل أن يتبوأ محمد ما تنبأ به سيف، وقبل أن تظهر دعوته، وإلا لسار سيف إليه بخيله ورجاله قاصدا يثرب لنصرته. عاد عبد المطلب إلى دياره، ونبوء سيف بن ذي يزن طبعا تدور في رأسه، حتى تحقق الأمر وظهر نور الإسلام على يد خير الأنام محمد. أما بطل حلقتنا سيف بن ذي يزن فقد حكم اليمن 4 سنوات، وفي بعض الروايات 14 سنة، حتى كان حوالي عام 574 ميلادي، عند مقتل الملك المقدام على يد مجموعة من الأحباش الذين أسرهم سيف واتى بهم إلى اليمن. وفي رواية أخرى أن الفرس عندما أحسوا بأن سيف يعمل على الخلاص منهم وإخراجهم من أرض اليمن، قاموا بتحضير مكيدة بإيعاز من كسرى، فتنكروا بهيئة أحباش، فقاموا بقتل سيف بن ذي يزن، ليتم بعدها تنصيب ابنه كمالك سوري على اليمن، قبل أن يتم تنصيب وهرز وأبنائه من بعده، وصولا إلى الفتوحات الإسلامية التي أعادت الحق لأصحابها. وبقيت مآثر سيف بن ذي يزن مادة يتغنى بها الشعراء. أذكر في ذلك بيت الشعر الذي أنشده في حقه الشاعر الأندلسي أبي البقاء الرندي قائلا: يمزق الدهر حتما كل سابغة، إذا نبت مشرفية وخرصان، وينتضي كل سيف للفناء ولو كان ابن ذي يزن والغمد غمدا. أين الملوك ذو التيجان من يمنا، وإن منهم أكاليلا وتيجان؟ بالطبع العديد منكم يتساءل أين القبر، وهل يعقل أن ملكا مثل هذا الملك لا وجود لأي شاهد على قبره؟
الجواب بكل بساطة أن المصادر بمجملها لم تذكر شيئا عن مكان قبر هذا الملك أو حتى مصير الجثمان. ما فتح باب الأساطير على مصراعيه. أبرز هذه الأساطير هي ما تتحدث عن أن قمرية سيف بن ذي يزن لم تكن من الإنس، بل هي ملكة من ملوك الجن عشقت والد سيف فلبست ثوب الإنسية وتزوجته، ويعزز هذا القول عدم ورود نسب سيف، فقط اسمها قمرية. هذا الأمر غير معتاد في عادات وتقاليد العرب آنذاك، بل وأكثر من هذا قيل في الأساطير أن لسيف بن ذي يزن أخت من أمه أي جنيت هي الأخرى إحدى ملكات الجن، وقد كانت على ارتباط عميق بأخيها. هذا الارتباط الوثيق بعالم الجن جعل لسيف سطوة وملك وكلمة في عالم الجن. ويربط رواة الأساطير انتصار سيف بمعركة حضرموت على جيش الحبشة المخيف إلى مساندة الجن الخفية له، وإلا كيف يفسر هذا النصر الغريب على جيش من الفيلة؟ ونأتي إلى نبوءته بنبوءة محمد عليه الصلاة والسلام، فمن أين أتى بها وما المقصود بالكتاب الناطق؟ الأسطورة تقول إن النبوءة أتت من عالم الجن، والكتاب الناطق لا محالة مصدره علوم الجن وإخبارهم بأمر من الله تعالى. أما موته فله الأثر الأكبر، فبحسب الأسطورة أن السبب في اختفاء الجثمان وعدم ورود أي أثر تاريخي حول قبر أو ضريح لسيف بن ذي يزن هو ببساطة أن هذا الملك النصف جني لم يمت بل التحق بعالم الجن. نعم كما سمعتم، سيف بن ذي يزن اختفى في عالم الجن ولحق أمه وأخته إلى عالمهم الخفي. هذا ما ورد في بعض الأساطير لتفسير اختفائه، فهل تعتقدون أنتم أن سيف بن ذي يزن ما زال حيا في عالم آخر يستمع إلى ما يروى عنه في مجلدات وثقت سير حياته بمزج غريب عجيب بين الواقع والخيال؟ إذا أصدقائي، هذا ما كان في جعبتنا حول سيف بن ذي يزن، وأستطيع أن أقول باقتداد فهذا الرجل سيرته سجلت في مجلدات لا يمكن حصرها في حلقة أو حلقتين. سيرة رجل استخدم شتى الطرق لتحقيق غايته، رجل حول ضعفه إلى قوة كانت السبب في جعل الأساطير تدخل في سيرته، وحولتها إلى أحد أبرز السير الشعبية العربية والتي امتدت إلى أقاصي الكرة الأرضية. ملك تنبأ بنبينا ونبوته وعرف قدره وتمنى نصرته، إلا أن أمر الله سبق فكان موته قبل المبعث الشريف. ملك اختفى تماما من الوجود لتبقى سيرته خالدة، كإحدى أبرز سير التاريخ الغني الذي لا ينتهي من الأخبار الصادمة والمدهشة كلما أبحرنا أكثر فيه. هذا ما نفخر به، تاريخنا العربي الأغلى، من أرض المفاخر وأصل العرب، من أرض الحضارات، من أرض الأمجاد، من أرض اليمن السعيد.